بالنسبة للشخص الذي يحاول القيام بكل شيء بمفرده، فقد انتهت اللعبة حقا. إذا كنت تريد أن تفعل شيئا كبيرا، فيجب عليك مشاركة الآخرين. ملخص كتاب العمل الجماعي 101 ما يحتاج كل قائد إلى معرفته. تأليف جون كالفيل ماكسويل، بصوت حسام المناصير. قال أينشتاين ذات مرة: أدرك جيدا أن حياتي بنيت على جهود الكثيرين من زملائي، ولذلك علي أن أجتهد لأعطي بنفس القدر الذي تلقيته. في هذه المقولة تجتمع كل معاني التعاون والعمل الجماعي. ومما قاله عالم الفيزياء الشهير وأحد أكثر العقول عبقرية عبر التاريخ البشري: يمكننا أن نعلم أن العباقرة والمبدعين يحتاجون إلى غيرهم كي يصلوا إلى ما وصلوا إليه. في الحقيقة إن العمل الجماعي هو أساس الإنجاز العظيم. فإذا كنت ترغب في تحقيق المستحيل والوصول إلى مكانة هؤلاء العظماء، عليك أن تصبح جزءا من فريق عمل يعرف فيه كل فرد مسؤولياته الخاصة، وتمتزج فيه كل الخبرات والمهارات معا في سبيل تحقيق هدف واحد. وهنا ستجد كل ما تحتاجه لتقود عملا جماعيا منظما وتكتسب احترام وولاء أفراد الفريق مهما كان موقعك الحالي. الفصل الأول: معرفتك بفوائد العمل الجماعي الخمسة هي أول الطريق نحو تشكيل فريق أحلامك. من خلال تجربتي، وجدت البعض يستخفون بعمل كبير يسعون لإتمامه، ويعتقدون أنه سهل، الأمر الذي يدفعهم للقيام به وحدهم. لكنهم سرعان ما كانوا يكتشفون أن أحلامهم أكبر من قدراتهم، فيدركون بذلك قيمة العمل الجماعي بعد فوات الأوان. ووجدت أن ما كان يدفع هؤلاء للعمل وحدهم هو سعيهم للسيطرة على كل شيء، وشعورهم بالتهديد والخوف من أن يستبدلوا بمن هو أفضل منهم من أفراد الفريق. وإذا كان هؤلاء من القادة، وجدت أنهم لطالما يحيطون أنفسهم بالضعفاء، وبالتالي دوما يفشلون في تكوين الفرق وإدارتها. ووفقا لخبرتي الطويلة في العمل مع الفرق والقادة في مختلف المجالات، يمكنني أن أخبرك ب5 فوائد للعمل الجماعي. وهي: الفائدة الأولى: يقسم العمل الجماعي الجهد ويضاعف التأثير، إذ يقدم لك أفضل النتائج بعمل ووقت أقل مما ستحتاجه لو كنت وحدك. الفائدة الثانية: تفوز الموهبة بالمباريات بينما يفوز العمل الجماعي بالبطولات. كانت هذه العبارة على جدار غرفة خلع الملابس لفريق نيو إنجلاند باتريوس لكرة القدم الأمريكية، وتدل على أن اللاعب الموهوب سيساعدك على الفوز في مباراة أو أكثر، ولكنه لن ينجح في منحك البطولات التي تحتاج لسلسلة طويلة من الانتصارات، والتي لا تتحقق سوى بالعمل الجماعي المنظم. الفائدة الثالثة: فريق العمل الجيد هو نتاج القيادة الجيدة، فلكي تنجح في قيادة فريقك عليك أن تجعلهم يعملون بجد معا، وليس بجعلهم يعملون بجد كأفراد منفصلين. الفائدة الرابعة: الفرق العظيمة تنشئ مجتمعا خاصا بها يثق فيه الأفراد ببعضهم ويدعمون أعمال بعضهم، ويبدأ كل فرد بالإيمان بالآخر والانتماء لهذا المجتمع، مما يعزز من بيئة العمل وقدرة الأفراد على الإنجاز. الفائدة الخامسة: تزداد قيمة كل فرد كلما أضاف قيمة إلى الآخر، فإذا نجح كل فرد في الفريق بتبني هذه القاعدة، سيصل الفريق إلى أعلى مستويات أدائه. ستساعدك هذه الفوائد الخمسة في إدراك ما أحاول قوله لك، إذ إن أي حلم تسعى للوصول إليه سيتطلب منك تشكيل فريق لتحقيقه. وأفضل طريقة لتبدأ بالشكل الصحيح هي أن تسأل نفسك 3 أسئلة، وهي: ما هو حلمي؟ ما هي المهارات والإمكانيات التي يجب أن يتحلى بها أفراد الفريق؟ وكم عدد أفراد فريقي؟ رأيت؟ إن الأمر لغاية الآن يعد سهلا، لكن أيمكن أن يكون بناء الفريق بهذه السلاسة دون وجود أي عائق يذكر؟ الفصل الثاني: يمكنك تنمية وتطوير فريقك بتدريب أفراده وإضافة الموهوبين إليه. ماذا إن كنت قائدا ووجدت نفسك في مشكلة، وهي أن فريقك الحالي لا يتوافق مع فريق أحلامك الذي تحتاجه؟ عندها ستكون أمام خيارين: إما تنمية فريقك أو التخلي عن حلمك، ومن المؤكد أنه لن يكون الخيار الأذكى هنا. لذا سأوصيك بتنمية فريقك وفق 4 خطوات، وهي: أولا، تطوير كل فرد وحده،
فمن مسؤوليتك كقائد أن ترى الإمكانات الكامنة لكل فرد في فريقك وتساعده على إخراجها. عليك بتوجيه الفرد المبتدئ وتدريب الذي يسعى للتعلم ودعم المتعلم كي يخرج ما في جعبته. ثانياً، أضف الموهبة إلى فريقك، فإذا لم يصل بك التعليم والتدريب لما تطمح إليه، فإن فريقك في هذه الحالة يكون بحاجة إلى شخص رئيس يملك الموهبة والذي قد يكون الخيط الفاصل بين النجاح والفشل. ثالثاً، تغيير القادة. في حالة أنك أضفت الموهبة للفريق ولكنه ما يزال عاجزاً عن النمو، فإن الأفضل هنا أن تولي أحد أفراد الفريق دورا قياديا محددا، إما لفترة قصيرة أو ربما بشكل دائم. فالمسألة كلها تتعلق بأن بعض الفرق تحتاج إلى أنواع محددة من القيادة المناسبة لها. رابعا، استبعاد الأعضاء غير المؤثرين، فكلما ارتفعت قيمة حلمك فإن أعضاء الفريق سيزدادون، وذلك ما سيظهر بعض الأفراد الأقل مهارة ممن يعيقون نمو الفريق، وفي هذه الحالة أنت مجبر على التخلي عن هؤلاء. والآن لنجب عن السؤال الآتي: كيف يمكنك إنشاء وتطوير فريق دائم؟ قبل أن أجيبك عن هذا السؤال سأخبرك بهذه المعلومة: لا يترك أكثر من ثلثي الموظفين شركاتهم، ولكنهم يتركون قادتهم، وهذا يعني أنك المسؤول عن خلق ثقافة عمل إيجابية تساعد الموظف على النمو والاستمرار. وهنا سأشجعك على اتباع نظام Leaders Daily Dozen، والذي يشمل 12 نشاطا عليك أن تبدأ بها كل صباح لتكسب احترام وتقدير فريقك. اقتباس: أحد الأخطاء التي رأيت الناس يرتكبونها مرارا وتكرارا هو التركيز كثيرا على أحلامهم والقليل جدا من الاهتمام بفريقهم. الفصل الثالث: عزز كقائد تقدير واحترام فريقك لك بتقديرك واحترامك لهم. وفقا لنظام Leaders Daily Dozen، عليك الالتزام بالأنشطة الآتية لتساعد موظفيك على إخراج أفضل ما فيهم، وهي: أولا، قدر الناس وتعامل معهم على أنهم ذو قيمة عالية. ثانيا، خصص مواردك لتطوير وتنمية موظفيك، فمهما كانت التكلفة فإنها أقل من تكلفة عدم تطويرهم، وبالتالي خسارة الوقت والجهد في غير محله. ثالثا، ارفع من قيمة القادة. ستحتاج لهذه النصيحة في المؤسسات الكبيرة التي تكون فيها قائدا على مجموعات، ولكل مجموعة قائدها التابع لك. رابعا، اجعل عينيك دائما على القادة المحتملين، وهم الأفراد الذين يحملون ولاء خاصا للمؤسسة ويمتلكون القدرة على رؤية الفرص والتخطيط والتنظيم. خامسا، اعرف واحترم كل من يعمل معك، فالناس جميعا يريدون التقدير، يريدون أن يكونوا جزءا من الصورة وأن يفعلوا ما يريدون. سادسا، دربهم جميعا على القيادة، كل موظف يعمل تحت قيادتك فوض إليه شيئا من السلطة والمساءلة، وساعده على إخراج القائد الذي يخفيه. سابعا، اسمح للقادة التابعين لك أن يبادروا، وتحلى بعقلية الوفرة والاعتقاد بأن الفرص لن تنتهي من العالم، وأن هؤلاء القادة بحاجة إلى بعض المخاطرة كي يصبحوا قادة كاملين. ثامنا، أنشئ بيئة عمل آمنة يمكن فيها لكل شخص أن يسأل ما يريد ويشارك أفكاره مهما كانت. تاسعا، كما نجحت في تنمية نفسك ساعد كل الأفراد التابعين لك لكي ينموا بنفس الطريقة. عاشرا، اجذب القادة ذوي الإمكانات العالية إلى محيطك ووجههم إلى كل ما يمكنه مساعدتهم على تطوير العمل. 11، لا تتوقف عن تطوير فريق قيادتك، وذلك يتطلب أن تلزم نفسك بمراجعة تدريبهم وأفكارهم وتطويرهم باستمرار. 12، ادعم قادتك ليفردوا أجنحتهم ويطيروا في السماء، لا تقيدهم واسمح لهم بتولي القيادة بشكلها الكامل، افتح لهم المجال لمعرفة القيادة على حقيقتها. ومن هنا دعنا ننتقل إلى أهم خصائص العمل الجماعي فيما يأتي. الفصل الرابع: يتميز الفريق الرائع بترابط أفراده ووحدة هدفهم. تمتاز الفرق الرائعة بأن جميع أفرادها مترابطون بشكل وثيق، ويهتم كل منهم بالآخر، وهدفهم واحد، ويشتركون بنفس المصير، كما أنهم يتناغمون معا بشكل رائع ويتواصلون بطريقة يعرف فيها كل منهم دوره بالتحديد، تماما كما يفعل لاعبو كرة السلة في الفريق الواحد. فلن تجد لاعبين منهم يقفزون في نفس المكان لرد الكرة، فأحدهم يقفز والآخر يقف قريبا منه في حال ارتدت الكرة إلى مكان آخر. ومتى عرف كل فرد في الفريق دوره المكمل للآخر دون التعدي عليه،
ونجح الجميع بالتواصل معا واهتم كل منهم بغيره، فإن الفريق يصبح مستعدا لينمو ويتطور، فيمكن إشراكهم جميعا في أنشطة تعليمية مشتركة وتجارب وخبرات تطويرية منظمة تعزز من كفاءة الفريق ككل، وتساهم كل العوامل السابقة في ترقية معرفة كل فرد بالآخر من حيث نقاط قوته ومكامن ضعفه وماهية الصفات الفريدة لأي منهم، وبالتالي يصبح كل منهم على استعداد للتضحية بالوقت والجهد لأجل الفريق، فكل منهم يحترم الآخر ولن يتوانى عن التغطية مكانه إن احتاج الأمر، وستؤدي التضحية إلى تحمل المسؤولية الكاملة عن أي عمل يقوم به كل فرد والتزام مطلق تجاه هذا العمل، مما سيرفع من قيمة عمل المجموعة كلها. الفريق الرائع يحتوي أفرادا ينكرون ذواتهم، فأن تكون غير أناني ليس بالأمر السهل، ولكنه ضروري، ويتطلب قدرة غير اعتيادية على تقديم مصلحة الآخرين على مصلحته في سبيل إنجاح الفريق. وكما يقول أينشتاين: يبدأ الإنسان في العيش عندما يستطيع العيش خارج نفسه. وبالنسبة للقائد عليه أن يتحلى بنكران ذات أكبر ليكون قدوة لموظفيه، فإذا نجح في إظهار ولائه للفريق فهم بدورهم سيردون له هذا الولاء بأكثر منه، وعليه أن يقدم لهم الاستقلالية ليفسح المجال لإبداعهم في الانطلاق. والآن سنجيب عن سؤال: كيف نصنع فريقا فائزا؟ الفصل الخامس: يمكنك أن تصنع فريقا مميزا بتعزيز أفراده الأقوياء ومساعدة الضعفاء. لماذا تنجح بعض الفرق نجاحا كبيرا دون غيرها؟ الفكرة هنا تتمحور حول بناء فريق مميز ورائع بنفس الخصائص التي ذكرناها سابقا، ولكن السؤال هو: كيف سأفعل ذلك؟ بداية، عليك أن تختار أفضل الأفراد بأعلى المهارات في هذا الفريق، ثم تتخذ قرارا حاسما بضرورة تطوير فريقك، وتتحمل التكلفة اللازمة لهذا التطوير من وقتك ومخصصات الشركة. اصنع فريقا متماسكا وارفع معنوياتهم باستمرار. قال الروائي الأمريكي مارك توين: يمكنني العيش لمدة شهرين على إطراء واحد جيد. وتطبيقا لهذه المقولة، فإنك مطالب بأن تمدح أفراد فريقك وتتحدث عن إنجازاتهم، ولا تنسب الفضل لغير صاحبه. ومن الضروري ليصبح فريقك مثاليا أن تتخلص ممن لا يتناسبون مع رؤيتك، فإذا لم يرغب أحد الأشخاص في الانضمام إلى فريقك فذلك لا يعني أن هناك خطأ ما أو أن عليك الضغط عليه للانضمام، ولكنه يعني أن هذه الرحلة لم ترق له وليس من الضروري أن يرافقك بها، كما أن هذه الرحلة ليست مخصصة للجميع. فمن لا يمتلك القدرة على مواكبة مهارات وتطور الفريق ولم يساهم في تنمية الجزء المخصص من عمله ولم يعمل على علاج نقاط ضعفه، فأنت بحاجة للاعتراف بأنه شخص ضعيف، وليس بالضرورة أن يكون سيئا، ولكنه يضر مصلحة الفريق العامة. ولذلك فإما أن يتجاهله الجميع مما سيدمر الفريق، أو أن توكل مهمة تقويته للأشخاص الأقوياء في فريقك، فهم الأقدر على تحديد من لا يرقى إلى مستواهم. أضف إلى ذلك أن الفرق الممتازة تعمل في بيئة صحية وبنفس الوقت تنافسية، فهناك منافسة وهناك عمل جماعي، ولكن المهم هو تحقيق التوازن السليم الذي يجعل المنافسة صحيحة لا تحطم ثقة الفرد بنفسه أو تثير مشاعر سيئة بين أفراد الفريق. المطلوب هو المنافسة الصحية التي تصب في مصلحة الفريق كله. المنافسة التي تعزز التواصل لا تتحول إلى مبارزة شخصية. وأخيرا، إذا كنت ترغب في تفجير الإبداع في فريقك، عليك أن تقاوم إغراء تطبيق أفكارك الخاصة إن وجدت أفكارا أكثر جدوى منها. استمع للجميع وحفز العصف الذهني الذي ينتج الأفكار غير العادية. فقرة بارزة من الكتاب. تمتلك المنظمات العظيمة أشخاصا في جميع أنحاء المنظمة ينتجون أفكارا رائعة. هذه هي الطريقة التي يصبحون بها عظماء. التقدم الذي يحرزونه والابتكارات التي يبدعونها لا تنبع من العظمة. لا يهيمن قادة من أعلى إلى أسفل على جلساتهم الإبداعية، ولا يصبح كل اجتماع نوعا من مباريات المصارعة لمعرفة من يمكنه السيطرة على الآخرين. يجتمع الناس كفريق ويعمل أقرانهم معا ويحرزون تقدما لأنهم يريدون الفوز بأفضل فكرة. الخاتمة. كلما قرأت سيرة أحد العظماء وكلما انبهرت بإنجازاته التي لا تصدق، تذكر دائما أنها لم تكن نتاج عمل فرد واحد، ولكنها وفي كل وقت نتاج جهد جماعي وتعاوني من فريق عمل متكامل. فإذا رغبت في تحقيق أحلامك،
ابدأ من الآن بجمع أفراد فريقك الخاص، واحصد فوائد العمل الجماعي الخمسة، وأهمها اختصار الوقت والجهد، وتقسيم المهام على المتخصصين والمهرة، مما سينتج عملا لا يمكن لفرد واحد أن يضاهي جودته وسرعته. كما وعليك التفكير دوما في كيفية تطوير فريق أحلامك وتدريب أفراده وإضافة الموهوبين إليه. والتزم بالأنشطة 12 الخاصة بنظام Leaders Daily Dozen لتعزيز الروابط مع كل أنواع الفرق التي تعمل معها. كما أن للفرق الرائعة خصائص محددة، من أبرزها قدرة كل فرد على فهم الآخر وتعزيز عمله لمصلحة الفريق. ومن الضروري لتصنع فريقا مميزا أن تعمل على تعزيز الأقوياء في الفريق ومساعدة الضعفاء على تقوية مهاراتهم.